Hi. Hi. How are you? How are you? How are you? What's the meaning in the جمعية دار المسنين هون؟ يعني أنا قالوا لي هون. لحظة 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 حبيبي، لحظة. لابسه ايش هو هذا؟ قول لي. أنا بدي الجمعية. جمعية مين هذا؟ لحظة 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 لحظة، بقول لك خفية، أنا مو من شوي، كاميرا خفية. كاميرا خفية هون بالسيارة. شوف واسمعنا وخليك معنا، هالبرنامج هذا كرمالك، طول بالك، طول طول بالك، طول.